La psychologie ولا psychologie، est-ce que هذا هو ال problème تاعك؟ شوف، اول عفسه راني حاب نقولها لك من ال côté تاع استراتيجي، انه ما يهمش واش من استراتيجي اللي تخدم بها، quoi que ce soit ICT، موجي، support، résistance، trend lines، ما يهمش. انا parce que ني شايف بزاف cases وشايف بزاف des cas مع عند عباد اللي يخدموا ب different strategies، معناتها يخدموا ب des stratégies مبدلين كاع، كل واحد وكيفاش. كاين اللي عنده استراتيجي تاعو، هو عنده شغل plan، عنده rules تابعين ليه هو، كي يصرا يدخل ال market. كاين même عندي même صاحبي نعرفو يخدم ب l'astrologie، معناتها بالتحليل الفلكي، يوتيليزي التحليل الفلكي باش يتريدي ب l'astrologie. حب يقول باللي السيد يشوف في stars chart، عندهم chart تاعهم تاع l'astrologie هذيك، ويقول لك ايا OK، رانا في Jupiter هنايا. يقول لك زعما هكا انا في Jupiter. واش يدير؟ يبني trade على تسمى على حساب البلاصة اللي راهو فيها وال time باش يبني décision est-ce que راح يدخل شورت ولا يدخل long. هكا يشوف، يقول لي هاي ليك Jupiter هنايا، نقول ليه يدخل شورت في هديه و long في هديه. شورت معناتها بيع و long معناتها شراء، شريه. تما عنده des décisions يديرهم على حساب ال chart هدايا. السيد اش قلت انا في راسي هكا، قلت هاد السيد مريض. رحت قلتها له، قلت له انت مهبول يا خو، تريدي ب l'astrologie. قلت له est-ce que هاد العفسة تسمى راهي تمشي ولا لا؟ لا، سيد قال لي لا لا، شوف هو هاي ليك، حكم ورالي ال data، ورالي واش كاين واش ما كاش. هاي ليك هادي ربحه ربحه، تما ال win rate تاعو عنده الرابح اكثر من الخاسر، تما عنده trading edge. هكا شفت بلي كاين edge تماك وجاتني bizarre كي شفتها هكايا. قلت علاش فيها؟ ما على باليش علاش فيها edge هادية وعلاش راهي تمشي له، mais ما يهمنيش. تماك شغل استنتجت عفسه بلي لو كان كانوا كاينين بزاف عباد كيما هو يخدموا بهذيك la méthode ويامنوا بها هكا، تما كون كانوا غاشي كاع يشوفوا هكا، يحكموا يقراو التحليل الفلكي، يقول لك باللي انا في Jupiter، c'est bon، في هذا الوقت راح ندخل swing، ندخل sell في ال gold زعما هكذا. لو كانت تصرا هكا يكونوا كاينين جماعة بزاف يخدموا بهاد la méthode ويامنوا بها، حب يقول باللي راح يولي كاين automatiquement، راح يولي كاين track record ويولي فيها edge. المهم انا ما جيش نحكي لك هاد الحكاية باش نقول لك خدمتها ب l'astrologie ولا شوف Jupiter وراهو ولا شوف فينوس ولا شوف مارس ولا Mercure باش تاخذ décision تاعي هكا، ولا moving average ولا ICT ولا. mais راني على يتسمى على العباد اللي عندهم معتقد ولا عندهم système يأمنوا به صح. ماشي حب يقول باللي ال système هذا يمشي لهم نهار، يومين، ثلاثة، ومن بعد يضرب stop زوج خطرات ولا ثلاثة ولا تجيه ال losing streak، يروح يحوس يزيد فيها، يموديفي فيها، يقول باللي هذا ال système عيان، ولا يحوس ولا يبدل استراتيجي، يحبس من استراتيجي اللي راهو فيها ويروح يحوس يبدا يتعلم في عفسه جديده. ومن بعد هذيك العفسة جديدة كيف كيف راح يريح شوية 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 شويه، طب من بعد يبدل، يقول لك هذه ما تصلح ليش وكاع. هذا المشكل ما راوش في الاستراتيجية هي بحد ذاتها، mais راهي في البنادم. دوك مادام حكينا عليك انت كبنادم ك trader، كاين واحد ال journey، واحد الرحلة اللي من جميع واحد يدخل لهذا ال domaine راح يجوز عليها. هي عندك لهنايا التقليعه وين تبدا trading انت تاعك، c'est bon، هنا راك بديت. par exemple نحكي لك على روحي انايا كي بديت directement مع les crypto-monnaies. les crypto-monnaies نحكي لك انا بديت في la fin تاع 2021، تسمى وين كان ال pic، وين كانت القمه. تاع les crypto-monnaies. كان واحد ال hype كبير على les crypto-monnaies. Hype معناتها شغل شو يقولوها بالفصحى ولا بالدارجه؟ Hype تسمى حاجة شغل عفسه كثر عليها الحس بزاف، شغل تسمع بزاف الناس يقول لك يا الكريبتو راح يطلعوا وحط دراهمك في هديه راح دير لك 10 x، 10 خطرات، دوك دير لك الاخرى 20 خطره، شري شيبا دوك تنحي zéro et cetera. يصالك ما تتحمس نتايا، ال hype. المهم انا كي بديت من الاول بديت هكايا، حطيت هكا une somme صغيره، نسيت شحال كانت، بالك 300 400 دولار ولا. ايا لحقتها بالك حتى ل 800 ولا ما على باليش انايا. مات les pompes، les cryptos كامل كانوا كاين تما، كانوا هذيك fois deux fois trois ديرها كي والو. انا قلت لك كنت في ال pic، قبل ال pic بشويه، قبل ما تصال كارثه. المهم وهاد الطلعة هذه اللي طلعتها انا من 400 حتى ل 800 ولا ما بايش انا شحال، هاد الطلعة تقدر تقول باللي كانت زهر، عيط لها زهر من الاخر. ايا موراها تبدا انت تتحمس. بديت نتحمس انا، نحكي لك دوكا على روحي، على ال cas تاعي. بديت نتحمس، قلت مادام انايا هاد la somme لحقتها ل tant، تما مادام هاد ال 400 دوبلات، تما imaginez انايا كي يكونوا عندي دراهم كتر نحطهم في هاد ال marché شحال راح يولوا. تما اذا 400 ولا 800 par exemple، راني نقول لك برك زعما، تما لو كان نروح انا نجيب 2000 تولي لي 4000، لو كان نجيب 4000 تولي لي 8000 وهي رايحه. تبدا نتايا تحسب في هذوك الحسابات، تقول هذه هي، c'est bon، راح نولي rich person، c'est bon، راح نترفه دوكا. إيه ما بالكش يستنى فيك. ايا موراها directement تصطدم بالواقع، تبداك الهبطه، la chute، تبدا تهبط نتايا. واش تبدا دير هنايا في هاد ال phase هادية ولا في هاد المرحله؟ سمحوا لي خاوتي، نسيت نهضر ب l'anglais، نعاود نترجمها تمتم بالعربية باش يفهموني، باش les catégories كاع يفهموا. تبدا تقامبلي، تبدا تقمر هنايا. هنا تبدا لك شغل القمار، انت بنادم قمرجي. علاش؟ ماكش قاري، ياك داخل بك هكاك. نتايا مادام زهرت لك هنايا وطلعت بيك هنايا، تبنات عندك واحد la confiance، راك فاهم، ولات عندك واحد ال confidence هكايا بلي نتايا راح تولي شغل it's easy، تقول بلي هادي ساهله، دوكا راح نولي ندير دراهم انا من ال marché، ندخل دراهم وبيع هنايا وشري لتماك والسلام عليكم. هنا راك هنا واش من بعد واش دير موراها؟ تبدا تقامبلي، تقمر من الاخر، راك راح تولي تقمر، ما بالكش واش راك دير، راك تشري وبعد وسمو تبيع، ومن بعد تبدا شغل يحكمك ال hope، hope تسمى الامل، تقول حنا نربح دوك، نربح دوك هادي دوك هادي، ومن بعد واش تقعد دير مور ما تخسر دراهمك وكاع؟ تدخل في واحد ال phase، هادي phase جديدة لهنايا، نرسموها شوية professionnel راكم خاطيني les vidéos، لا غالب يا خوتي، شوية صدر في هاد العفايس. المهم قلنا هنا راح تدخل في واحد ال phase اللي هي the learning phase، معناتها مرحلة التعلم. هادي مور الخسارة ومور ما صراولك هادوما، هنايا راح تبدا تتعلم. هنا في هاد المرحلة هادية وين بالك نقول لك بالك 80 ولا 85% من العباد حيكيتيو هاد ال domaine من الاخر، وراح يكيتيوها parce que ال domaine هذا ماشي تاع نهار ولا يومين ولا شهر ولا شهرين، و ça dépend البنادم، كل واحد دو كيفاش، واحد دو درجة الاستيعاب تاعو، كل واحد و les conditions تاع الحياة اللي راهو عايشها هو، parce que trading ماشي كل بنادم وكيفاش، ماشي كاع كيف كيف. دوك من بعد نلحقوا لهاد المرحلة هادي نحكي عليها انا. علاش ماشي كاع الناس كيف كيف؟ قلت لك في هاد ال phase هادية la plupart تاع العباد يبداو تجيهم شغل failure هكايا. واحد كاين اللي ما يقدرش يتعلم، كاين اللي ثقيل، كاين اللي يحب تمتم، كاين اللي كدا. المهم هنايا la plupart راح واش يديروا؟ راح يكيتيو. اللي يقعدوا هنايا، اللي يريحوا هنايا ويصبروا وفاقوا باللي لازم تجوز على هذا ال process هدايا تاع ال learning ولازم تبراكتيسيه، دير ال practice، معناتها لازم تطبق نتايا واش قريت، طبق هذاك ال concept اللي قريتو وتسي كيفاش تحسنو. Bien sûr ال concept هذاك اللي قريتو لازم يكون genre it's proven to work، معناتها شغل يثبت باللي راهو يمشي هكا. تما هنايا learning and improving، تعلم وتسي تحسن من العفسة اللي تعلمتها، من ال concept اللي تعلمته نتايا امبروفي فيها. وراها واش تولي دير؟ هذه تما مور ما تتعلم انت وكاع تولي تماناجي ال risk. تما هنايا راح تجي ال phase تاع risk management، اللي تعرف كيفاش نتايا تماناجي ال risk تاعك. مور risk management تقعد l'étape الاخرى، هي انك نتايا تريح في ال plan تاعك، ما يولي عندك ال commitment your plan، معناتها ال plan هذاك تريح فيه في plan. المهم هكا plan هذاك يصرى واش يصرى تريح به بكل اختصار، مش بلا ما نطولو. المهم هذه عفسه كاع تعرفوها. لو كان ندخلوا لصلب الموضوع direct، نبداو نحكيو على العفايس اللي حنايا رانا يوميا نواجهوهم. دوك نحكي لك انا على cas نمثلها لك في ال chart، امحي كلش لهنايا نمثلها لك في ال chart. نروحو par exemple هنايا دركا عندنا ال gold ال 15 minutes. Par exemple ديرو exemple زعما هنايا عندك هاد swing low هدايا اللي ديناه لهنايا. انت واش تقول؟ تقول باللي دينا sell side liquidity لهنايا ورانا طالعين لفوقها. تما انت غير تدخل بالك déjà العفسة الاولى اللي ديرها c'est que نتايا تدخل ما راكش مكونسونطري هكا، ما راكش مكونسونطري مليح. هادي عفسه بزاف importante خاوتي. شوف déjà قبل ما نحكوا على هاد ال trade تمتم زيد نحكي لكم على واحد العفسة اللي هي l'environnement تاعك ولا l'atmosphère اللي راك فيه نتايا وانت راك تتريدي. راك تتريدي برا، راك تمشي وتتريدي شي التليفون وتتريدي وتدخل تبان لك هادية trade، تدخل باللي سويبالي low وراح يطلع دوكا الفوقه باش يدي ال high، ولا راك في تليفون راك تقصر كدا، ولا قاعد في قهوة العياط صاحبك يهضر معاك بلا باليش تجبد تقول له ندخل هادية او liquidity sweep كدا منا hop دوك يطلع ال price. ولا راك خدام، راك في الخدمة تاعك خدام على باليش راك مع les clients كدا منا وتجبد كيف كيف تجبد تليفون ولا même laptop كاع تجبد، بصح ما راكش assez concentré معاها. دير عفسه هادي لازم تركز عليها مليح. تسمى l'environnement البلاصة اللي راح تخدم فيها لازم تكون مستيكيه bien. علاش انا شغل ننصح عباد يكونوا عندهم انفيستيو، يجيب هكا تكون عنده كاش setup شابه ما على باليش انايا، شغل l'environnement يلعب دور كبير. دوك انت راك قاعد في بلاصة هكا شابه كدا منا كيما انا زعما راني مريح هكا، من داك نضرب لها موسيقى خفيفة تاع جاز ولا ربي يهدينا على كل حال. المهم عفسه هكا اللي تريلاكسي راك فاهم، راني مريح concentré انتيك، نشوف ال higher time frame واش راهو يدير، lower time frame، بالعقل بالعقل time frame alignment، ونبدا نبدي حكاية. نشوف ال bias تاعي وراني رايح وراني طالع راني هابط راك شايف. ومن بعد ندخل بالعقل بالعقل، عندي الوقت اللي ندخل فيه كدا، منظم روحي، عندي plan وقتاش نتريدي، هاي ليك ها واش كاين واش ما كاش. ماشي كيما نتايا شغل تقوسطو راك مريح هكايا، تبان لك تجبد التليفون تكليكي، طب هيا روح. قلت زعما عندك هنايا liquidity sweep، هيا روح عندك نقولوا هاد sell to buy candle هادية order block، تدخل بلي ريسبكتاه، راح تدخل هنايا، راح تارجيتي الفوقا هكايا. Exemple برك، زعما نمد لك exemple، stop تاعك راح يكون هنايا. ايا نحكي لك انايا، انت كي تكليكي لهنا، راك كليكيت في ال bouton تاع buy وال prix بدا يتحرك معاك، بدا يمشي معاك. Automatiquement ال prix مادام يبدا هنا يمشي معاك، واش راح تشوف؟ راح تشوف ال plus. زعما هنا راح تلقى plus 100، plus 150، ايا plus 200، بعد hop يهبط لك ال break even. واش تولي تقول؟ تولي تقول سما انا 200 هذيك راني خسرتها، تسمى انا كنت رابح 200 وراحت لي، راك فاهم؟ واش تولي دير؟ تقول اه ولا لا، اصبر اصبر، تشوف، لا لا، اصبر اصبر، راح يطلع دكور. كيفاش؟ او sweeper low هذا دوك يطلع الفوقه باش يدي ال high. تولي نتايا شغل خلاص راك درت حكاية في راسك لي هاد الحكاية هادية، ال marché ما على بالوش كاع بيك واش راك تخبب نتايا. هادي عفسه راسك كرياها، انت كرياها لك راسك، parce que اباك شوف العقل تاع البنادم شغل يكونسونطري على l'information اللي يكون حابها هو تصرا ويامنها، فاهم؟ انت واش دير هنا في هاد ال cas هدايا؟ Au lieu انت ما تاكسبتي هاد الخسارة هادية، واش تقعد دير؟ تقعد دير هكا، ولا بالك ما ديرش هكا كاع، تنحي stop، تنحي stop، تنحي خلاص، تنحي stop، اصبر يهبط شويه، يزيد يسويبي هذا ويطلع، راك فاهم؟ يهبط بيك شوية ال prix لهنا، واش تزيد؟ تزيد تشري هنايا. شايف؟ تولي تحوس على اي سبه، تولي غير تسنى، انت تولي تركز فوكسي على كاش information that confirms your existing beliefs، معناتها عفسه تكونفيرمي الحوايج هادوك اللي راك انت مأمن بيهم داخل راسك، وراك تينيوري ال data اللي راهي كاينه في ال chart. تسمى تينيوري واش هو يمد لك ال chart لهنايا، وراح تامن بهذيك العفسة اللي راهي داخل راسك نتايا، ومخك راح يخليك شغل تنحي stop loss هذاك، وراح يمد لك ألف سبه، راح شغل يسي مخك راح يسي يقنعك بألف سبه باللي ال marché راح يطلع. واش تبدا دير؟ تبدا تسويتشي في ال time frame، زعما راك بال 15 minutes تروح للساعه وتقول لا لا اصبري، عندي هنا FVG بالساعه، زعما لا لا دوك يهبط هنا ويطلع. وال prix واش راهو يدير؟ مازالو يهبط بيك وانت راك بال moins، راك شايف؟ تقعد تبدل في ال time frames وكاع، راك فاهم؟ صح هذه هي، ماشي هذه هي la réalité، هذه مخك كريا هاد العفايس هادوما هكا. علاش قلت لك؟ Parce que شغل ال brain، المخ شغل يحوس على l'information اللي تسيبورتي العفايس اللي امن بهم هو. دوك نتايا هاد العفسة هادية راك تشوف غلطه صغيره، اباك باللي هكايا راك تحرق compte normal. كيفاش بدات الحكايه؟ الحكاية بدات انك نتايا déjà تقدر تكون ما راكش مكونسونطري وما درتش analyse ال higher time frame واش راهو يدير وكاع، ودخلت parce que شفت غير ال low تسويبا هدايا، قلت باللي دوك ندخل buy لهنايا. العفسة ال deuxième انك انت كي ما كنتش مكونسونطري ما وليتش تعرف واش راك دير، même pas même كي هبط عليك ال prix لهنايا، au lieu انت با تاكسبتي هذاك ال loss هذيك، انت non، حبيت تفرض رايك انت على ال marché. هيا مع الاخر دار فيك رايو وحرق لك ال compte.